أغراض البحث وأهدافه إن دراسة علم البلاغة تبين لنا معرفة إعجاز القرآن الكريم وأسراره. هي تساعد الأديب في معرفة الكلام الجيد من الرديء ويستعين به في شعره ونثره. هي تقوم الملكات وتشد الذوق وتهدي الموهبة الأدبية في نفس الوقت إلى الكمال. ويستطيع الأديب بدراسته أن يكون ناقدا متذبذبا وكاتبا موهوبا. وهي تقدر الأديب على إنشاء الجيد من الشعر والنثر واختيار الجيد منهما. والسادس إعجاز القرآن الكريم في ضوء قواعد علم المعاني وتطبيقاتها في آيات كتاب الله. السابع تقديم آيات القرآنية في أسلوب بلاغي وتطبيق أصول المعاني في آياته وتقديم الأمثلة من الآيات من كل أصل بلاغي من أصول المعاني. الثامن تسهيل إجراء الأصول البلاغية المعنية لطلاب علم البلاغة ومدرسيها. فتح الباب الجديد في ميدان التحقيق الذي لم يسبق إليه أحد على هذا المنهج والترتيب. والأخير إطلاع الإخوة الباحثين العرب عامة والعلماء الكرام من العجم الخاصة على هذه الخدمة البلاغية الجديدة.